نحكي لك حكاية. ما تهمنيش. وين كنت؟ خلوه يتنفس. راك تشوف فيا ما تحشمش. اختي وفيا انا معايا ناس terminé c'est terminé. ترحلني منا يلزمك تقتلني. هيا سيدي خير هذه jamais لا تكون. ما تخصيناش même pas moi نمشي. ما كاينش risque، واحد ما يديرونجي. حياتها كاع في السطح، هذه حياتها كاع عقابي. Ça fait plaisir عندك femme. قول له شو المرض تاعك؟ راجلي هذا بكل راهو الجن محمد اللي ما بيناتكم راهو جن. يجبد شوية حزاف هاكي لاري. ما نعرفش نقرا. خليوه يقتلها ولا يشبيكم. شنو هذا؟ شوفوا واش كاين هذايا. نعيط la police. عيط لي حبيت العسكر تاع الامريكاني.